الساعة 4 العصر. هذا شعيب شويطن اللي يتحدر على ناحية شبكة غرب شمال ربعة 130 كيلو يا ابو راد. هذا اهداء خاص لك يا ابو راد. وهاي المحطة الثانية الحمد لله والشكر هم توقفت لأن كهرباء ماكو، والمولدات ما يقدرون يشغلونها لأن المحطة فاضت بها المولدات. هاي وصلوا ما فيكم. محدثكم محمد الكعبي. صار العبد ما شاء الله 11 لا اله الا الله. اللهم طيب الناس. ما شاء الله خير. 4 11/11/2020 هذا العبدي للحين. تبارك الرحمن. خباري حاليا بردي ما شاء الله تبارك الرحمن. الخباري تبارك الرحمن ما شاء الله تبارك الرحمن. ربي لك الحمد. هذا السيل توه جاء إهداء وناسة البر. اللهم لك الحمد. توه جاء السيل. وادي ذهبان حفظة البر إهداء وناسة البر.
Está muy fuerte la corriente, los que quieran no pueden evitar salir, no les recomiendo ir por Suipacha ni por Tiburcio Venegas.